دارت عجلة اللعبة يا زبيبة، وما عاد بمقدوري أن أوقفها. خرج الأمر من يدي، فعودي أنت إلى بيتك ودعيني أتم لعبتي. أختي زينب، إنني خائفة. أنت لم تعودي صغيرة لتخافي. هي الأحلام يا زينب، نفس الأحلام المفزعة التي تلازمني في نومي. الأرض الموحلة، الرؤوس المنفصلة، والثقال التي تمشي بغير أجساد، نفس الأحلام. اذهبي إلى المعبد وصلي للآلهة تخلصك من الهواجس. أنا لا أكف عن الصلاة. التمس الأمانة إذن في صدر زوجك. حياتك هي التي تقلقني، ولا شفاء منها في المعبد أو في صدر زوجي. اتركي لي حياتي واهتمي بحياتك أنت. فإن عليك مهمة أعظم من أن تنشغلي بأمري، إن تلدي لي وريثا لهذا العرش فعجلي بهذا الوريث. أريده جبارا عاتيا يا زبيبة، ولن يكون ابنك هذا الرجل الذي أريده إذا أرضعته طبيعتك المذعورة. أحب أن تلدي وريثك بنفسك. أنا لم أعد أصدق أن برحم من يلد الأولاد. أنت تعذبين نفسك وتعذبينني. يوم أن قتل أبونا أدركت أني لم أولد ولدا أو بنتا، إنما ولدت منتقمة، وهدف لحياتي أنجزه أن أنتقم. أما أنت صانعة الأولاد، بك يبقى بنو العمليقية على هذا العرش.